السلام عليكم، مرحبا بكم في الحلقة 28 من قناة عالم الإنسان. أنهينا في الحلقات 8 الأخيرة الآليات التي يقوم من خلالها جسم الإنسان بالحصول على العناصر الرئيسية لبقائه حيا، وتتمثل هذه العناصر بالأكسجين والمغذيات والسوائل، وذلك من خلال شرحنا للجهاز الهضمي والتنفسي، كما وقد بينا كيفية التخلص من البقايا والفضلات الناتجة عن تراكم هذه العناصر، وذلك من خلال شرحنا للأيض والجهاز البولي. أما اليوم فسنبدأ بشرح الجهاز المسؤول عن تنظيم جميع الوظائف التي تقوم بها خلايا جسمنا منذ ولادتنا وحتى الموت. هذا الجهاز هو جهاز الغدد الصم Endocrine System، والذي يعتبر المتحكم الثاني بالجسم من بعد الجهاز العصبي، حيث يعمل كل من الجهازين لإتمام عمل الآخر، أي أنهما متممان لبعضهما، حيث يقومان بجمع المعلومات من جميع أجزاء الجسم ثم يتنافسان على التعامل مع هذه المعلومات، ولكل منهما طريقته الخاصة. فمثلا يستخدم الجهاز العصبي في عمله الإعازات الكهربائية والكيميائية، والتي تكون فائقة السرعة، ويتم نقل هذه الإعازات بواسطة الخلايا العصبية إلى خلايا وأعضاء محددة، بينما يكون عمل جهاز الغدد الصم أبطأ وأوسع، حيث يقوم بإفراز الهرمونات في مجرى الدم لكي تنتشر بشكل واسع، إلا أنها تكون أبطأ من حيث نقل الأوامر، ولكن يستمر تأثيرها في الأعضاء لفترة أطول من تأثير الإيعاز العصبي فيها. يحتوي جسمنا على 3 أنواع من الغدد الرئيسية، وكل نوع من هذه الغدد تتفرع عنه غدد أخرى تابعة له، وتقوم بالعديد من الوظائف الحيوية في الجسم، وكالآتي: أولا، الغدد القنوية Ductal Glands، سميت بذلك لأنها تصب إفرازاتها في قنوات خارج جوف الجسم دون أن تمر في الدم، ومن الأمثلة عليها الغدد الدمعية والغدد اللعابية. ثانيا، الغدد الصماء اللا قنوية Endocrine System، هذا النوع من الغدد يصب إفرازاته مباشرة في الدم، فهي لا تمتلك قنوات خاصة بها، بل تلقي إفرازاتها في الدورة الدموية مباشرة، فتؤثر على الجسم بشكل تنظيمي وظيفي، وهذه الإفرازات تدعى بالهرمونات، ومن الأمثلة عليها الغدة النخامية والغدة الدرقية. أما النوع الثالث والأخير من الغدد فهو الغدد المختلطة، وهذا النوع يجمع صفات الغدتين السابقتين، أي الغدتين الصماء واللا صماء، فهي تمتلك قنوات خاصة بها ولكن تصب إفرازاتها بشكل مباشر في الدم. أبسط أمثلة هذه الغدد هي غدة البنكرياس والغدد الجنسية. وبالنسبة للغدد الصم فيبلغ عددها في الإنسان 9 غدد تنتشر على المحور الطولي للجسم. ففي الرأس تتواجد كل من الغدة الصنوبرية أو البينيال جلاند، والغدة النخامية pituitary gland، وغدة تحت المهاد أو الهايبوثالموس. وفي منطقة العنق تتواجد كل من الغدة الدرقية أو الثايرويد جلاند والغدة جارة الدرقية باراثايرويد جلاند. ثم تليها في منطقة الصدر الغدة الزعترية ثايموس جلاند. وعلى كل من الكليتين تتواجد الغدتان الكظريتان أدرينال جلاندز. وبقرب المعدة تتواجد غدة البنكرياس. وأخيرا هنالك الغدد الجنسية أو الجوناتس، والتي تتواجد في الأعضاء التناسلية. والآن أصبح يمكننا تعريف الغدد الصم على إنها التراكيب التي تقوم بصناعة الهرمونات وإفرازها. أما بالنسبة للهرمونات فهي عبارة عن مركبات كيميائية تقوم الغدد الصم بصناعتها وإفرازها في الدم للتحكم في أداء الجسم ووظائفه، فهي تقوم بتنظيم كل من الأيض والجنس والنمو والمناعة، وكذلك تقوم بالحفاظ على الاستتباب، وذلك من خلال موازنة نسب الماء والأملاح في الدم. وتؤثر الهرمونات على نوع معين من الخلايا تسمى الخلايا الهدف Target Cells، والتي تحتوي على مستقبلات خاصة لهذه الهرمونات،
ويمكن لنوع واحد من هذه الهرمونات أن يؤثر على العديد من الخلايا، كما وأن هنالك خلايا لا تتأثر إلا بنوع واحد من الهرمونات. فمثلا تقوم الغدة الدرقية بإنتاج هرمون الثايروكسين، والذي يكون مسؤولا عن تحفيز عملية الأيض في جسمنا، وذلك من خلال ارتباطه بأغلب خلايا الجسم. بينما تقوم الغدة النخامية بإفراز الهرمون المنشط للحوصلة Follicle Stimulating Hormone، والذي يساعد في عملية النمو والنضج الجنسي من خلال ارتباطه بأنواع محددة من الخلايا في المبيضين والخصيتين. يبدأ عمل الجهاز الغدد الصم بالغدة النخامية، وهي الغدة الرئيسية في الجهاز والتي تقع تحت الدماغ. وتتكون الغدة النخامية من 3 فصوص، وهم كل من الفص الأمامي والفص الخلفي والفص الأوسط. يتمثل دور الفص الأمامي والأوسط بإفراز العديد من الهرمونات، وهم كل من: أولا الهرمون الموجه لقشرة الغدة الكظرية أدرينوكورتيكوتروبيك هرمون لتنظيم الغدة الكظرية والتحكم في إفرازها. ثانيا هرمون البرولاكتين أو هرمون الحليب، والذي يقوم بتحفيز الغدة الثديية لإفراز الحليب في فترة الرضاعة. ثالثا هرمون النمو أو الجروث هرمون، والذي يكون مسؤولا عن تحفيز عملية النمو من خلال تحفيز خلايا الجسم على الانقسام والتجديد. رابعا الهرمون المحفز للغدة الدرقية Thyroid Stimulating Hormone أو TSH، والذي يقوم بتحفيز الغدة الدرقية على إنتاج هرمون الثايروكسين لتحفيز عملية الأيض في الجسم. خامسا الهرمون المنشط للحوصلة Follicle Stimulating Hormone أو FSH، والذي يقوم بتنظيم النمو والبلوغ الجنسي في الخصيتين لدى الذكور أو المبايض لدى الإناث. سادسا وأخيرا الهرمون المنشط للجسم الأصفر Luteinizing Hormone أو LH، والذي يتحكم بالجهاز التناسلي للجنسين من خلال تنظيمه لعمل كل من الخصيتين والمبيضين. تفرز جميع هذه الهرمونات من الفص الأمامي والأوسط للغدة النخامية. أما بالنسبة للجزء الخلفي من الغدة النخامية فهو يقوم بخزن الهرمونات المصنوعة من غدة تحت المهاد وينظم إفرازها، وهم كل من الهرمون المضاد للإدرار أو الأنتي دايوريتيك هرمون أو ADH، والذي يقوم بإعادة امتصاص الماء في الكليتين للحفاظ على نسبة الماء في الدم. ثانيا هرمون الأكسيتوسين أو هرمون الحب، وهو يلعب دورا مهما في تقليص الرحم عند المخاض والولادة، كما ويقوم بغلق الرحم بعد الولادة لمنع النزيف، كما ويقوم بتنشيط الخلايا التي تفرز الحليب عند الرضاعة، كما ويرفع هذا الهرمون مستوى العاطفة لدى الإنسان. ونلاحظ ذلك على الأم المرضع كونها تكون متعلقة جدا بطفلها، وذلك بسبب ارتفاع هرمون الأكسيتوسين في فترة الرضاعة. جميع الهرمونات التي ذكرناها يتم إفرازها من قبل الغدة النخامية، والتي يتم التحكم بها من قبل غدة تحت المهاد أو الهايبوثالموس، والتي تعتبر حلقة الوصل بين الدماغ وجهاز الغدد الصم. وتقع غدة تحت المهاد فوق ساق الدماغ، وتتكون من 3 فصوص. بالنسبة للفص الأمامي فهو الأكثر إفرازا للهرمونات، حيث يقوم بصناعة الهرمون المطلق للكورتيكوتروبين CRH، وذلك لتحفيز الغدة النخامية لإفراز الهرمون الموجه للغدة الكظرية، كما ويقوم بصناعة هرمون GnRH لتحفيز الغدة النخامية لإفراز هرمون المنشط للحوصلة لدعم الجهاز التناسلي، وكذلك يقوم بصناعة الهرمون المطلق المنشط للغدة الدرقية، وذلك لتحفيز الغدة النخامية على إفراز الهرمون المحفز للغدة الدرقية أو TSH. أما بالنسبة للفص المتوسط فهو يقوم بإفراز هرمون GHR أو الهرمون المطلق للنمو، والذي يحفز الغدة النخامية على إفراز هرمون النمو أو الجروثينج هرمون. وبالنسبة للفص الخلفي من غدة تحت المهاد فهو يقوم بتنظيم درجة الحرارة والنوم في الجسم. هذا كل ما يخص غدة تحت المهاد. الغدة الصماء الثالثة هي الغدة الصنوبرية pineal gland، وهي غدة صغيرة
تشبه حبة الصنوبر، تقع خلف الغدة النخامية. وظيفتها الرئيسية هي إنتاج وإفراز هرمون الميلاتونين، والذي يقوم بتنظيم عمل الجسم وأوقات النوم. كما ويقوم الميلاتونين بمنع تشكل الأورام السرطانية أثناء النوم. وبسبب اعتماد هذا الهرمون في عمله على النوم، تتحدد كمية إنتاج هذا الهرمون بالظلام والضوء. لذا فإن أغلب الميلاتونين الموجود في جسمنا يتم إفرازه في الليل فقط. الغدة الرابعة هي الغدة الدرقية أو الثايرويد جلاند، والتي تقع في منطقة العنق أمام القصبة الهوائية. وظيفة هذه الغدة هي إفراز هرمون الثايرويد، والذي يكون على نوعين: التي 4 أو الثايروكسين، وكذلك التي 3 أو هرمون يود الثيرونين، واللذان يقومان بتنشيط الأيض في الجسم من خلال ارتباطهم بأغلب خلايا الجسم. ويعتمد إنتاج الغدة الدرقية لهذه الهرمونات على إنتاج الهرمونات المحفزة لها من قبل كل من الغدة النخامية وغدة تحت المهاد. كما وتقوم الغدة الدرقية بإفراز هرمون الكالسيتونين، والذي يقوم هو الآخر بخفض نسبة الكالسيوم في الدم من خلال تثبيط سحب الكالسيوم من العظام. وبالنسبة للغدة الخامسة فهي الغدة جارة الدرقية Parathyroid Glands، والتي هي عبارة عن 4 غدد صغيرة تكون ملاصقة للغدة الدرقية. وظيفة هذه الغدة هي الحفاظ على نسب الفسفور والكالسيوم في الجسم لتوفر القوة والصلابة للعضلات والأعصاب والعظام. يتم ذلك من خلال إفرازها لهرمونها الخاص، وهو الهرمون الجار الدرقي بارثمون. وظيفة هذا الهرمون هي زيادة نسبة عنصر الكالسيوم في الدم. وينحصر عمل هذا الهرمون في الكليتين والأمعاء والعظام. الغدة السابعة هي الغدة الكظرية أو الأدرينال جلاند، والتي هي عبارة عن زوج من الغدد تقعان أعلى الكليتين، وتقوم بإفراز العديد من الهرمونات وكالآتي: أولا، هرمون الأدرينالين أو هرمون الخوف، وهو الهرمون الذي يساعدنا على الهرب عند تعرضنا للخطر، وقد تم شرحه في الجهاز العصبي الودي. ثانيا، هرمون الألدوستيرون، والذي يقوم بتنظيم ضغط الدم. ثالثا، هرمون الكورتيزول، الذي يقوم بتنظيم الأيض وتثبيط جهاز المناعة. وأخيرا، تفرز الغدة الكظرية الهرمونات الأندروجينية، والتي يتم استخدامها من قبل الغدد التناسلية أو الجوناتس، والتي تعتبر الغدد الأخيرة في جهاز الغدد الصم، وتتمثل بالخصيتين عند الرجال والمبيض عند النساء. تقوم هذه الغدد بإنتاج الأمشاج، والتي تعتبر المسؤولة عن حدوث الإخصاب. كما وتقوم بإفراز هرموني الأندروجين والتستوستيرون عند الذكور، واللذان يؤثران بشكل كبير في خصوبة النطف. وكذلك تقوم بإفراز هرموني البروجستيرون والأستروجين عند الإناث، وذلك للتحكم في إنتاج البويضات وتهيئة الرحم في فترة الحمل. إلى هنا نكون قد انتهينا من شرح المادة العلمية لحلقة اليوم. نتمنى أنكم استفدتم. انتظرونا في الحلقة القادمة لإكمال شرح هذا الجهاز المهم، ولا تنسوا دعمنا بالاشتراك والإعجاب والنشر. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.